اول سؤال نبداو به، قال لك ان شاء الله بريت من la grippe. Ça va، كنت راقد، ما داش روحي، ما درت لكمش كاع، درت لكم حتى story منا. قلت علاش نخليكم هكذا، نط درت لكم quelques stories. بريت، ça va، ça va mieux، راني خير ملي كنت، راني خير ملي كنت. شكرا على les messages تاعكم. تبعوا كيفاش تحب نبرش. تفضلي مدام، لحقت ال tisane في هذه اللحظات. هاي منا تخاف تحلي في البوك. دراعك يا المؤمن. عطينا كلمة كلمه، les abonnés راهم يسمعوا، هاكا يسمعوا برك. لحظات مثيره. لحظات مثيره. قد كتبت لي tisane، الله يطول عمرك مدام. ça va، مريض ولا راك؟ ça va mieux، ça va mieux، ça va mieux. راك تلعبها مريض. ça va mieux. نجاوبوا على الاسئله، انا مع posez-moi la question. ما كاش question؟ كاش ما عندك والو؟ بريت. ça va mieux، ça va mieux. هذه la question. والله العظيم شويه، سبحان الله بلي حنا الهضرة تاعنا غير بالعنف. قال لك مروان واش تضرب نهار الجمعة في الفطور؟ تضرب. واش نضرب؟ نضرب ولاد خالتي صغار، نضرب ولاد خالتي صغار، نقتلهم بالضرب. حنا ماشي حب يقول لي انت واش تاكل بالجمعة في الفطور. حنا بالجمعة في الفطور نخلي الام تاعي ت répondi واش ناكلو ما طعام. un bon طعام، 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 خبز. تاع واش تضرب؟ علاش العنف؟ قعدتي هنا وقال لك حتجاوبي معايا. اسمع اسمع. تسمعي les questions. وعلاش ما راناش نشوفوك في الحصص التلفزيونية بزاف et pourtant انت صح فنان باتم معنى الكلمه؟ ربي يحفظك، شكرا على الكلام الجميل هدايا. علاش ما تشوفونيش في الحصص التلفزيونيه بزاف؟ parce que انا لي ما نحبش نروح، هذا ما كان. نحب انا نخير حصة في العام ولا زوج يكونوا شابين جوز فيهم، mais باش كل سمانه تشوفوني في كاع الحصص لا لا، ما هذاك انا ما نحبش نجوز في كاع الحصص، كيما ما نحبش نجوز في كاع المسلسلات. نحب حاجة حاجة حاجه. وتلقاوني في انستغرام. راني حاب نفتح محل نبيع فيه les crêpes، les crêpes، كرابات، les crêpes و les gaufres، les crêpes. ياك عباكم كاين كلمات يتقالوا غير en français. les crêpes تكتبها غير en français. يكتب لي les crêpes، les crêpes و les gaufres وبالك la crème. احنا بزاف ما نقولوش normalement. انا بالعربية نقول مثلجات ماشي la crème. la crème ما كانش. قلت اسم هذاك ال rappeur تاع فرنسا، la crème. والله tu parles de la crème là. اذا تقدر تجيني مور العيد اذا كتب ربي. شوف والله غير يا خويا انا ماكش بعيد عليا، نجيلك ماشي problème. برك في المحل تاعك بالك تكتب les crêpes بالعربيه، les crêpes. تبالك تبيع كرابات ولا les crêpes ولا كريم، ماشي la crème، مثلجات. ان شاء الله خويا نتمناو لك، كيما يقول لك نتمناو لك النجاح. ان شاء الله تنجح تنجح ونجيلك، برك بدل لي les crêpes. ولا مروان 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 الو مروان. هذا جاب بحب يكتب عليا زعما اغنية قبيليه، هما اللي يجوا هكذا les paroles تاع les chansons kabyles. مروان مروان مروان، ولا غنضربكم بواحد ال chanson kabyle بهاد les paroles. دوك نسيي نخدمها. فوس فوس، est-ce que vous êtes prêts؟ la chanson امروان، يلا. اه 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 1 2 3 4. مروان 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 الو مروان، tu es le roi. مروان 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 الو مروان، tu es le roi. مروان قول لي ما كان والو، مروان ما كان والو، جي معايا باش تسقهوى. لا لا الو مروان، الو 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 سيدي مروان يما. واش راني ندير؟ pourtant راني ب la grippe، ما فهمتش نغني في الامروان. ان شاء الله نبرا. خطره كي كنت صغير بلعت 500 10000، تسمى بلعت 500 مع الوقت طلقت 10000. لو كان بلعت مليون direct، لو كان بلعت مليون les billets هكذاك، بالك اليوم راك طلقت واحد 100 مليون ولا لا لا. هكذا تسمح لي خويا العزيز، هكذا ما ولاتش عندك مؤخره ولا عندك distributeur تاع دراهم. الله ولي بلاصي الكارطه منا وجبد دراهمك. هيا خلونا دوك نحبس الاسئلة هذه. انت هو الانسان الوحيد اللي بقيت كيما عرفناك، ربي يوفقك ان شاء الله. شكرا، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. bon مانيش انا هو الانسان الوحيد اللي بقيت كيما عرفتوني، كاين بزاف عباد اللي ما تبدلوش، يعني je pense بالك ما يبانوش في مواقع التواصل الاجتماعي ولا هي c'est vrai. بطبيعة الانسان تلقى عباد هكا يبدا زعما بعقلية وما تطلع بها شوية شغل زعما. ما باش كيش يتبدلوا ولا. انا عندي حاجة نقولها لكم، انا ملي بديت، قبل ما نبدا، من بكري، ملي زدت وانا انسان هكذا عامل، ما نعرفش نتبدل. انا انسان هكذا عامل وتربيت هكذا، وتربيت على انه نحب الناس ونضحك مع الناس، وحياتي كاع، que ce soit وين كنت نقرا ولا في المسيد، حياتي كاع انا نضحك مع الناس ولا نضحك الناس ولا هذيك هي la nature تاعي، وان شاء الله ما نتبدلش، parce que لو كان نتبدل نفسد. شكرا، يعطيكم الصحه، وهذا ما كان، هذا ما كان. T'es plutôt Paris ou bien Montréal؟ اي، t'es plutôt Paris ou bien Montréal؟ زعما دوك انا نخير، زعما وين يعجبني الحال اكثر، باري ولا مونريال؟ زعما شغل انا لحقت ال niveau وين زعما باري ولا مونريال راني n'hésiter زعما. Bon، je préfère Paris parce que sinon j'aime bien Montréal aussi. خلينا حب باباك، mais je préfère لا باري لا مونريال. انا انسان غير هنا وهنا، زي وليت زعما دوكا voyager ومنا، sinon انا انسان نحب الجراح، نحب الخادم، نحب عين النعجه، نحب Alger Centre، نحب الحراش، باب الواد، بيلكور، نحب لوساندي، نحب هكذا الغايه، عين طايه، ما نحبش باري مونريال، parce que tu sais، à Montréal، quand j'étais à Paris، après j'ai pas trop aimé، رحت انايا لبانكوك. نحب الجراح، نحب نحب القصبان، عبتي. انا يعجبوني هاد العباد ما نعرفهم ما والو، داير تصويره تاع جبل، مسمي روحو اسم bizarre، ومن بعد يكتب لي تقدر دير لي متابعه. واش ندير لك انا متابعه؟ نقدر ندير لك متابعه قضائيا، نقدر نتبعك قضائيا، y a pas de problème. كيفاش ندير لك متابعه اخو؟ داير لي تصويره نتاع انت يدين يدعي وغابه، كيفاش ندير لك متابعه؟ نقدر نتابعك غير قضائيا، اسمح لي. واش من نوع تاع السيارة اللي عندك مروان؟ واش وكي نقول لك واش عندي طوموبيل، زعما واش راك تربح؟ هذا السؤال يولي لي بزاف. واش عندك سياره؟ عندي سيارة وخلاص، توصلني من مكان الف الى مكان باء. عندي une Maruti S Line kit RS Sport، Maruti S Line kit RS Sport direct. Mais ouais، j'adore، ouais، je suis très fan de la Maruti S Line. والله يا عمري هذا ال message شحال، والله يا جماعة غير قاسني قاسني، و même temps حسيت بلي انا شغل نسوى شوية عندكم. قالت لي بعد معاناة في محاولة الإنجاب والأطباء قطعوا لي لياس، دخلت في فترة كآبة، والله نصلي ونتفرج ستورياتك ننسى همي. اختي، كما يقول لك ربي الرزاق، وربي يرزقك بالصبر ان شاء الله، وما تدري ما تدري، هذه الدنيا بالك ربي اللي فيها خير ربي يجيبها، واللي يكتبها ربي مرحبا بها، وربي يطول في عمرك. وكي راكي تشوفيني تنسي همك، ونقول لك كثري الدعاء، وشكرا، والشرف ليا، وندعو لك كاع ان شاء الله، كما يقول لك جميع حاجة تفرحك تصرى لك. شكرا، وقستيني والله.